في الفيديو ده احنا هنتكلم على النيورال نتوركس، وهنبتدي from the single neuron لغاية لما نوصل للديب نيورال نتورك المكونة من multiple layers و multiple neurons. خلينا نبتدي بالسنجل نيورون. زي ما اتكلمنا في الانترودكشن، النيورال نتورك بتبقى هدفها انها تميمك البيهيفير بتاعة الهيومن برين. فالنورمال برين نيورون مكون من حاجة اسمها سينابسس دي هي اللي بتربط النيورونز ببعضها، واللي بتنقل الالكتريكال سيجنال من نيورون للتاني. لكل نيورون في حاجه اسمها سيل بودي، او ده السنترال يونت او السنترال بروسيسنج يونت بتاعه كل نيورون في الهيومن برين. وبالتالي النيورونز مع بعضها كونكتد بالسينابسس بتكون نيورال نتورك. هي دي الناتشرال او الهيومن نيورال نتورك اللي موجوده في الهيومن برين. الارتفيشال نيورون او النيورون زي ما النيورال نتوركس بتعمل له ابروكسيميشن، بيبقى الترانسفير فانكشن بتاعته عباره عن نون لينير فانكشن. لو جينا نشوف النورمال نيورون او الهيومن نيورون هنلاقي انه الترانسفير فانكشن عباره عن سبايكس. السبايكس دي بتحصل نتيجة للمؤثرات الخارجية، زي مثلا انه العين بتشوف صورة او الودن بتسمع صوت او اي مؤثر خارجي، فبيحصل اكتيفيشن للنيورون ده وبيحصل زي سبايك، وبعدين ما بيحصلش اي اكتيفيتي تانية لما ما بيبقاش في اي مؤثر خارجي. فاللي احنا عارفينه عن الهيومن نيورون ان هو الاكتيفيشن فانكشن بتاعته نون لينير. لما نيجي نروح للارتفيشال نيورون بيبقى بنحاول ان احنا نسيميوليت نفس البيهيفير بنفس الطريقه. فلو جينا نشوف الارتفيشال نيورون مكون من ايه، هنلاقي ان هو مكون من الشكل ده، عباره عن مجموعه من الويتس دي هي اللي بتسيميوليت السينابسس اللي في الهيومن او البرين نيورون، والويتس دي هي اللي بتكونكت كل نيورون بالنيورونز اللي حواليه. الويتس دي الانبوت ليها هي الداتا بتاعتنا او الفيتشرز، زي ما اتكلمنا قبل كده في الماشين ليرنينج. كل فيتشر بتتضرب في ويت من الويتس، ففي ويت لكل فيتشر، وبعدين بيبقى فيه زي سميشن. السميشن بيؤدي ان يبقى عندنا لينير فانكشن. لينير فانكشن دي بنقدر ان احنا نمثل بيها هايبر بلين، او لو بنتكلم في التو دايمنشنال فهي بتمثل سنجل ستريت لاين. وبعد كده لغايه البوينت اللي هي نت جي دي او النت انبوت، الترانسفير فانكشن هي كومبليتلي لينير. من بعد كده بنحط حاجه اسمها اكتيفيشن فانكشن. هدف الاكتيفيشن فانكشن هو ان احنا نوصل للنون لينياريتي اللي موجوده في النورمال او الناتشرال نيورون. الاكتيفيشن فانكشن دي لازم تكون نون لينير فانكشن، وبتبقى الاوتبوت بتاعها بيبقى فيه كمان ثريشولد. الثريشولد دوت بيبقى فيه كومباريزون للنت انبوت مع الثريشولد، والاوتبوت بيبقى متحدد على اساس الاكتيفيشن فانكشن والثريشولد او البايس بتاع الاكتيفيشن فانكشن. اشكال الاكتيفيشن فانكشنز مختلفه. ابسط واحده اللي هي الستيب فانكشن. الستيب فانكشن هي عباره عن كومباريزون ما بين الانبوت بتاع الاكتيفيشن فانكشن وثريشولد معين او بايس. لو الانبوت اعلى من الثريشولد فالاوتبوت بيبقى بوزيتيف نمبر، لو اقل بيبقى زيرو او نيجاتيف نمبر. لو زيرو فبنسميه يوني بولر، ولو نيجاتيف فبنسمي الاكتيفيشن فانكشن باي بولر. ممكن يبقى في ترانزيشن بيريود ما بين البوزيتيف والنيجاتيف ريجن، والترانزيشن بيريود دي ممكن تبقى لينير او ستريت لاين، وهنا بنسميها رامب فانكشن. ممكن اشهر اكتيفيشن فانكشن هي السيجمويد. فالسيجمويد فانكشن بتبقى الترانزيشن بيريود لينير، وبعدين بيحصل ساتوريشن باكسبوننت ما بين الزيرو والبوزيتيف اكتيفيشن او البوزيتيف اكتيفيشن ريشيو. شكل تاني للاكتيفيشن فانكشن هي الهايبربوليك تانجنت او التانج فانكشن.
الفرق ما بينهم هي انه السيجمويد عند الانبوت بزيرو بتبقى الاوتبوت بتاعها بهاف، ولكن التانش بيبقى الاوتبوت عند الزيرو زيرو. وده يعني هنشوف انه ليه بروبرتيز مهمه جدا بتساعدنا في لو عندنا اشكال من الانبوت سبارس او فيها زيروز كتير، بنفضل التانش فانكشن عن السيجمويد فانكشن. في جاوسيان فانكشن وفي اشكال كتير جدا. كل ديزاينر للنيورال نتورك ليه الحريه ان هو يغير في الاكتيفيشن فانكشن او يختار من الفانكشنز اللي موجوده اوريدي. هنتكلم بعد شويه على نوع من الاكتيفيشن فانكشنز هو الموست بوبولار دلوقتي، اللي هو الريكتيفايد لينير يونتس. هنتكلم عليه بالتفصيل في اخر اليونت دي. طيب ايه اللي ممكن السنجل نيورون ان هو يعمله؟ هو زي ما اتكلمنا في الماشين ليرنينج، انه احنا ممكن نعمل بالماشين ليرنينج فانكشن ابروكسيميشن.